في التنمية كل شيء أخضر، زراعتنا خضرة، مصادرنا خضرة، وفي كل قرار نقرره نختار الأخضر. كل شيء أخضر عشان نحمي الطبيعة، كل شيء أخضر عشان نحمي مواردنا، كل شيء أخضر عشان نوصل لكم أكل آمن طازج وبأعلى جودة من مزارعنا لبيوتكم. بالنسبة لنا الأخضر مو بس استدامة، الأخضر هو خدمة الوطن أخضر، الأخضر هو فخر للعلم الأخضر، الأخضر هو مستقبل نحلم فيه كلنا، لأن التنمية طبعنا.